مسلسل أمي هو النسخة السعودية من المسلسل التركي أني المعتمد على العمل الياباني مادر. وحاز المسلسل على اهتمام كبير بفضل القضايا الإنسانية التي يتناولها. تدور أحداث المسلسل حول طفلة صغيرة تعيش في بيئة مليئة بالعنف والإهمال نتيجة زوج والدتها، حيث تسعى معلمتها لإنقاذها من هذا الواقع المأساوي. يستند المسلسل إلى النسخة التركية التي قدمت في 2016، والنسخة السعودية تحمل الطابع العاطفي والدرامي بأسلوب مميز يعكس معاناة الطفولة ودور المعلم في تقديم الأمل. عرض المسلسل على قناة MBC وشاهد. يشارك في مسلسل أمي عدد من الأبطال مميزين، ومن أبرز الشخصيات توكي اليوسف يلعب دور عبيد، الأب الذي يعاني من صراعات داخلية وخارجية، ويظهر جانبا قاسيا في معاملته مع زوجته وبسمة. العنود سعود تؤدي دور مريم الإدارية في مدرسة ابتدائية، التي تعد شخصية قوية تدعم الطفلة بسمة وتنقذها من معاناتها. رنا جبران في دور سهام، زوجة عبيد، وهي شخصية ضعيفة لا تستطيع مواجهة زوجها وتقديم حياة كريمة لابنتها. طرف العبيد تجسد شخصية بسمة، الطفلة التي تعيش في بيئة قاسية تغمرها العنف والإهمال. يشارك في العمل عدة ممثلين آخرين. ما هو رأيكم؟ ما هي أفضل نسخة، التركية، العربية أم اليابانية؟